السلام عليكم. وصفتنا نهار اليوم مطلوع خفيف وماشي معجن، سريع التحضير وبمقادير مضبوطة. نتمنى تكملوا الفيديو حتى الاخير، فرجه ممتعة ان شاء الله. ما تبخلونيش ب j'aime ومتابعة للمزيد من الوصفات. نمروا لطريقه التحضير. 3 كيلات فرينه، مغرف كبيرة خميره الخبز، مغرف كبيرة سكر، نخلطوهم، نضيف لهم مغرف صغيرة تاع الملح، نخلطها والماء دافي. نكيل بنفس اللي كيلت بها الفرينة، كيله ونص ماء. نضرب العجينة مليح بيدي بهذه الطريقة. عجينه طرية وتتلاصق، نغطيها ونخليها تخمر. بعد ما اختمرت نخسر لها الخميره ونعاود نخليها تخمر. بعد ما اختمرت المرة الثانية نجيب سربيته نرش فيها سميد رقيق ونبدا نشكل في المطلوع. نرمدهم في سميد رقيق، نغطيهم، نخليهم يريحوا واحد 5 دقائق ونعاود نحلهم. نغطيه ونخليه يخمر. بعد ما خمروا نطيبهم فوق الطاجين اللي كنت درته يسخن من قبل، ونطيبهم على نار متوسطه. وهذا هو الشكل النهائي للمطلوع، يجي بزاف خفيف ومقطن ومشي معجن. وهذه الكمية دير لكم 6 خبزات كبار. هنا نكون وصلنا الى نهاية الفيديو. الى الفيديو القادم ان شاء الله. تهلاو لي في روحتكم. سلام.